انا عارف انك نفسك تلتزم بالدايت وتخس، لكن مش عارف تظبط الموضوع ده ازاي. فالنهارده ان شاء الله اعرفك اكلات منخفضه السعرات، تمام، غنيه بالالياف، هتسد معاك الشهيه بسرعه كبيره جدا، وتقدر تاكل منها على قد ما تقدر، وهتفرق معاك في نظامك الغذائي. والاكله رقم واحد طبعا اللي هتفرق معاك وخليها اساسيه في كل الوجبات بتاعتك وكل منها براحتك، وهي السلطه. تمام، سلطه الخضار المشكله عظيمه جدا، غنيه بالالياف، كل سعرات الخضروات دي منخفضه، فتضيف عليها بقى فلفل، تضيف طماطم، تضيف خيار، تضيف جزر، كل ده تمام، وممكن تاكلهم 3 مرات في اليوم مفيش اي مشكله. غنيه بالالياف، غنيه بالمعادن، غنيه بالفيتامينات، فهي صحيه لابعد حد. فخلي السلطه دايما على الاقل خالص اساسيه معاك في وجبه الغداء. يعني تخيل تاكل طبق كبير كده غني بالخيار والجزر والطماطم والفلفل والبروكلي والبقدونس وتوابل وكل الحاجات دي، وطبق كبير ويبقى فيه 100 سعر حراري بس. فكل منها على ضمانتي، افتح منها كميات مفتوحه وما تقلقش منها. الاكله رقم 2 وهي الفراخ، وخاصه صدور الفراخ. تمام، صدور الفراخ غنيه بالبروتين، نسبه البروتين اللي فيها عاليه جدا، ونسبه الدهون اللي فيها منخفضه. تمام، هي افضل مصادر البروتين الغنيه اللي احنا بنستخدمها، بنعتمد عليها. انا شخصيا باكلها بشكل يومي، يعتبر الفراخ اساسيه عندي، الا يوم او يومين في الاسبوع بغير، لكن غير كده دايما الفراخ بروتين عالي جدا، دهون قليله، هتفرق معاك، هتساعدك ان انت تبني العضلات بتاع الجسم بكل سهوله، وتقلل الدهون بتاعتك، غير ان هي هتسد معاك الشهيه كمان. فالفراخ طبعا عنصر اساسي في مصر عندنا اصلا. الاكله رقم 3 وهي البيض، ودايما بذكر البيض لان البيض من العناصر الممتازه جدا الصحيه اللي تضيفها لاسلوب حياتك. تمام، يعني انك تاكل بيضتين مسلوقين على الفطار فيهم 14 جرام بروتين و150 سعر حراري، عظيم جدا البيض. يعني سعرات قليله بروتين عالي، هيفرق معاك بشكل كبير جدا. فحاول دايما تخلي البيض يبقى عنصر اساسي في وجبه الفطار بتاعتك. الاكله رقم 4 وهي الزبادي اليوناني او الزبادي اللايت، عشان الزبادي اليوناني غالي شويه. تمام، الزبادي عنصر برضو عظيم جدا انك تاكله كل يوم في وجبه العشاء، غني بالبروتين والكالسيوم، هيدعم صحه الامعاء لاحتوائه على البروبيوتيك. تمام، فالزبادي ده خليه عنصر اساسي دايما في وجبه العشاء. وممكن بقى تضيف عليه، تقطع عليه تفاحيه، قطع عليه موزايه. تمام، برضو الحاجات دي غنيه بالالياف، وهتسد معاك الشهيه بشكل كبير جدا، وغنيه بمضادات الاكسده الصحيه لجسمك. ممكن تضيف عليه كمان معلقه شوفان، الشوفان غني بالالياف اللي بيسد الشهيه بشكل كبير جدا. لو ضفت عليه الحاجات دي تقدر تاخده كوجبه عشاء اصلا. يعني انا دايما بخليها وجبه العشاء الاساسيه، زبادي نقطع عليها موزايه، نحط عليه معلقتين شوفان، 100% سد معاك الشهيه، ولا هتحتاج تلخبط ولا هتحتاج تعمل اي حاجه. الاكله رقم 5 وهي الاسماك، وخاصه الاسماك الدهنيه زي السلمون والسردين اللي بتحتوي على اوميجا 3 بنسبه عاليه وفيتامين د، فمهمه جدا لصحه القلب وصحه العظام وصحه العضلات، وغنيه بالبروتين ودهون قليله. برضو السمك عظيم جدا، في اغلب الفيديوهات اللي بنتكلم فيها هتلاقي بنذكر فيها السمك برضو. تمام، فحاول دايما تاكل مرتين سمك في الاسبوع، هيفرق معاك بشكل كبير جدا، وهيسد معاك الشهيه، وغني بالبروتين و100%. فالخمس اكلات دول هيفرقوا معاك في نظامك الغذائي. حاول دايما تخليهم في نظامك الغذائي كده يبقى نمط حياه صحي. زي ما بنقول دايما عايزين اسلوب حياه نقدر نمشي عليه على طول، مش مجرد ان انا التزم بالدايت يوم ويومين ومش قادر اكمل والخبط الدنيا خالص. عايزين نمط حياه صحي، يبقى في رياضه، يبقى في اكل صحي، مش لازم بدوس على نفسي ومانع كل حاجه، لا، عاوزين ناكل بكميات معتدله، اكلات غنيه بالبروتين قليله الدهون، تخلي شكل جسمك حلو، تدمدك بالطاقه، هتفرق معاك بشكل كبير جدا. فالاكلات دي اعتمدها في نظامك الغذائي، وهتدعي لي ان شاء الله. وطبعا ما تنساش تعمل لايك للفيديو ده عشان يوصل لاكبر عدد من الناس، وتعمل اشتراك في القناه عشان يوصل لك كل جديد اول ما ننزله. واشوفكم الفيديو الجاي على خير. سلام عليكم.